نديرو لو فيرتكس. نديرو لو فيرتكس adjugé pour le vertex. ولكن قبل ما نديرو لو فيرتكس نديرو اون بتيت بريزونطاسيون صغيره برك على لو فريزيا، نوري لكم برك العفسه اللي فيه. لو فريزيا سي ان اتوميزور MTL-DL. سي ان اتوميزور اللي فيه ان بيركس بولب 3.5 وان بيركس دروا 2 مليلتر. سي ان اتوميزور 22 ملم. خلو هذا ابار. C'est un atomiseur 22 mm, connectique 510. l'airflow تاعو فيه دي بتي ترو هنايا، وفيه هاد لابارتي اللي فيها ان تيراج دي ال. العفسه اللي فيه هكذا باش او موان الناس اللي ما فوتاتش تكون عندها اون ايدي. الحاجه اللي فيه انتريسونت واش هي؟ سي كو الباساج داير تاعو يجي من هنا ويطلع هنا. لو بتي ترو هذا صغير تاع MTL ولو غرون تاع DL. هذه العفسه اللي فيه، هذه الخاصيه اللي فيه هذا لاتوميزور. فيه دي ريغلاج هكذا ويبان خير تاع لي بتي ترو MTL، ومن بعد عندي لا غروند اوفرتور نتاع لو دي ال. هذه اون بتيت بريزونطاسيون نتاع لو فريزيا. دركا بور فير بليزير للناس اللي قالت لو فيرتكس. لو فيرتكس سي ان اتوميزور MTL. نفتحو لا بواط تاعو. لا فيرسيون اللي عندي سي لا فيرسيون بلاك. نحطو لاتوميزور ومن بعد نفتحو الباكاجين تاعو. وهذه هي الحاجه اللي فريمون انتريسونت في هاد لاتوميزور. هذه فيه حاجه انتريسونت بزاف. واش هي؟ هي واش يجي معاه لو فريزيا؟ ما يجي معاه والو، بصح هذا واش يجي معاه؟ يجي معاه الكوطون، يجي معاه هو يجي فيه 2 مليلتر 22 ملم دو ديامتر. يجي 2 مليلتر. يجي معاه ان بيركس دو كونتونونس بلي غروند. بلا عقل مع لي بيركس une contenance كتر. و vu que la contenance تاع لو بيركس جايه كبيره دايرينلو اون شوميني طويله. دوك نعاودو نولو لها هادي. يجو معاه لي زوتي tournevis, les joints, les petites vis de rechange. الحاجه اللي مليحه عجبتني فيها هذه، وهذه فريمون سي تري انتريسون، سي كيجو معاه 5 كويل 1 اوم 28 gauge 2,5 ملم diamètre en quintal A1. ويجو معاه 5 autres coils à 0,6. هادو ديستيني بور ان تيراج ما نقولوش اون ار دي ال بوكو بلوس كو نقولو. هو على بالكم كل ما كان لو تيراج شويه مفتوح على الام تي ال يروح للار دي ال، وهما دايرينو بوكو بلوس سور ان تيراج ار دي ال. دونك هذه الحاجه اللي مليحه فيه. كي نشري ديريكتومون هاد لاتوميزور واش يولي عندي؟ يولي عندي ديريكتومون 5 كويل 1 اوم 5 كويل 0,6. لاتوميزور عندي، لو كوطون عندي،
عندي كلش، ما نشري له والو، نشري نبدا نمونطي ديريكتومون. نجو نعاودو نولو لاتوميزور، نحلو لو بلاطو تاعو، سي ان اتوميزور 22. هامليك لي زير فلو تاعو، لير فلو تاعو هاوليك با نغلقو قبل باش نشوفو لير فلو. لير فلو تاعو هاوليك، هامليك لي ترو دو باساج دير، يبلوكي. هادي لا بلو بوتيت صغيره، ومن بعد لا بلو غروند لا بلو غروند لا بلو غروند حتى لهادي، ومن بعد واش يولي الكبيره كاع. هادي تروح اكثر شي ار دي ال. هذا هو لافونتاج اللي فيه ثاني، ستادير عندي نفس لي زافونتاج اللي هم عندي في الفريزيا، مي ومازال عندي دوطر افونتاج لداخل في البلاطو. دوك نحلو البلاطو تشوفوه. دريب تيب 510 عنده دريب تيب سبيسيال تاعو هاوليك، ستان دريب تيب اللي يتفتح هنا، هذا سبيسيال تاعو. انا شخصيا هو شباب ان بو لور ثقيل، بصح ديرونجاني في زوج حوايج. الحاجه الاولى لو دريب تيب تاعو كبير بزاف بارابور، زوغي بو يديروا ان اوتر تيب دو دريب تيب. الحاجه الدوزيام لوفيرتور، كي نحل توب كاب، هذا كاع توب كاب كاع بزاف، يزوغي بو ينقصوا له التوب كاب تاعو. دايرين التوب كاب تاعو كي يتغلق هنا، صاديق هنايا لي ترو باش نعمر الهواء. كانوا قادرين يديروها نوتر ديزاين، ما بايش قضيه الديزاين قضيه كل واحد والقو تاعو. انا شخصيا ما عجبتنيش، من بعد تولي على حاجه اخرى. نفتح لو بلاطو تاعي، هاوليك لو بلاطو تاعي. في لو بلاطو تاعي عندي حاجه واحده اخرى، سي كو هاد لا بارتي هادي دور سوا نخير ان تيراج un peu ouvert plutôt, soit un tirage à 3 trous un petit peu ouvert, soit un tirage très serré. لو توب كاب تاعو كبير بارك الله فيك. هاد العفسه هادي انا شفتها في هاد العفسه تاع البلاطو هذا شفتها في الام دي تاع الام دي تاعهم تاع هيل داروها. كي ندحي لو بتي هذا لو بتي بلاطو نلقى لوفيرتور. دوكا تحب اون فاب ان بتي بو سيري، وين راح هذاك؟ هذا هو المشكله تاعو الصديق، لازم تخدم به وانت فريمون داير حسابك. تحب اون فاب مفتوحه تروح سور هاد لوفيرتور هكذا باش تبان، جو سي باسكو تبان مليح. مفتوحه نروح لهاد لوفيرتور، مزيره شويه ولا مزيره نروح لهاد لوفيرتور، مزيره بزاف نروح لهاد لوفيرتور. ساشون كو عندي هنايا 3 probabilité وعندي هنا وين راهي، الوغ عندي واحد. كي يكون لاتوميزور جديد سي ديفيسيل باش البلاطو تاعو لي الفلو يدور. عندي واحد زوج عندي واحد زوج 3 4 5 6 6 probabilité في l'airflow avec 3 probabilité، يعني في كل وحدة عندي 6 6 6. شحال عندي من تيب تاع ايرفلو، شحال عندي من كيما نقولوا من كونتيتي داير، نومبر دو تيب دو كونتيتي داير عندي 18.
في كل وحده عندي سي بروبابيليتي، يعني في الكبيره هذه عندي سي بروبابيليتي، وفي هذه عندي 6، وفي هذه عندي 6، 18. 18 تيب دو تيراج، 18 تيب. وخير انت واش اللي يخرج عليك. حبيت المزيره مع المزيره، لو بوتي لا بوتيت هذه تكون واحد 08 ولا. حبيت تاع لي 3 ترو مع مع الاير فلو مفتوح، على حساب لو تيب دو فاب تاعك، مع الوقت اي تو سا، لوتيليزاسيون تاعك اي تو سا، تلقى الباساج دار اللي يخرج عليك. انايا باغ اكزومبل ندير هكذا، جو في شوازير هاد لو باساج، سي ان بتي بو ديليكا بصح معليش. هكذا انا نخير هاد لو باساج، c'est-à-dire un passage تاع 3 trous en moyenne، من بعد نبدل انا واش نحب. دونك نعاودو نولو دركا لقضيه لو بيركس. عاطيين مع لاتوميزور مدولنا هاد لوتي هذا، فوالا هاد لو بوتيت اوتي لي جوان كلش. مدو هاد لو بتيت اوتي، هاد لوتي يجي هنا، ما تفتحش، تغلق، تغلق هكذا. نحو البيركس تاعي هكذا، نحي البيركس، ومن بعد نديفيسي لا شوميني. هذه لا شوميني الصغيره اللي مع البيركس الصغير، وهذه لا شوميني الكبيره مع البيركس الكبير. ستادير دوك انا واش ندير، انا نبلاصي لا شوميني الكبيره بور بلوس دو كونتونس، عندي اون كونتونس كبيره. نعاود واش ندير، نعاود نغلق هذه، بصح ما نغلقهاش كيما نغلق، نفتح شغل الغاز، شغل فاتاليتي، شغل ام 25 هكذا. نجي هنايا، هوب، انا غلقت البيركس تاعي هنا، ولا زاد ولا كتر طويل كتر. البروبليم سي كو ديجا هادي توب كاب طويل بزاف، كبير بزاف. شوف لاطوميزور تاعك كيفاش راح يولي كبير بارابور لواش كان. وزيد دريب تيب، شوف شحال كاين اللي يحب لي دريب تيب يكونوا طوال بزاف، وكاين اللي ما يحبش، كاين اللي بريفيري الدريب تيب تاعو يكون صغير. دونك اللي يقول لك نو جو بريفير يكون عندي ان دريب تيب غير صغير، دونك تساعدني خير اي تو. كاين اللي نو، كاين اللي يقول لك انا نو نستعمل ان دريب تيب يكون كبير بزاف تساعدني خير. كل واحد كيفاش يشوف. هكذا هذا ان دريب تيب 510 نورمال، وهذا الدريب تيب اللي جا فيه. دونك نعاودو نولو نحلو لو بلاطو. انا هنايا واش ندير، نروح سور دو 06 ولا 1 اوم.
هادي نخليها لكم نتوما خاوتي. لو 06 ولا الان؟ وي شغل ولا في استسلام. 06 ولا 1. Donc à vous de voir. امين 06. عطونا 3 زافي 4 افي من باش ما نطولوش. دوكا رانا خاوتي 06 و 1. خاصنا 2 زافي واحد اخرين نكملوا على 5. 1 صاي 1 سي بون اون فا سور 1. نروحو سور 1. نروحو سور 1 اوم هكذا. 1 اوم ميم لي جون كي سون عندي دي. انا نقول لكم حاجه، نروح لحاجه واحده اخرى هكذا. انا نروح سور دو 1.14. هادو دي كويل تاع عمنا علي اكسبريس. نورمال سي دي كويل ماشي بارابور ا دوتر مارك سي elles sont bonnes مي ماشي حاجه اللي فريمون تخلع. وشنو عندهم من فورم. Ouais, du pur MTL. Ça, c'est destiné sel. Ça, c'est des كلاطة. واش ندير الكويل قبل ما نحطوه؟ انا نجيب الكويل تاعي. نجيب ساد سي دي هنايا 2.5. ها سي دي 2.5. واش ندير؟ نفتح شويه الكويل تاعي، نجبدو شويه هكذا. نو سلك مغلف ماشي سلك. سلك مغلف. هذا السلك تسمى راه مغلف ديجا. نستعملو نديرو لو تورنفيس تاعهم. هكذا. توجور نفتح شويه الكويل تاعي. بون نكوبيه قبل ما c'est un petit peu. Soudain, بعد نفيكسي. هكذا. هكذا. هاوديك الكويل تاعي. ميم لو مونتاج تاعو
très facile. سهل. C'est-à-dire un débutant اللي يحب يروح directement sur un RTA tel que هنا ايوا هكذا ويبان directement sur les petits trous هذوك. نشوف برك الا كان راهو شويه طالع على لي ترو نزيد نطلعو شويه هكذا باش نعطيلو لو باساج داير نيسيسير هكذا ونجي نحيلو لي بات تاعو هكذا ومن بعد نروضيوه غنعاودو نبوزيسيونيوه مليح مليح هكذا او juste فوق ال monter sur une box un seul accu. حبت في الواطاج باسكو هنايا راني فيها واطاج اللي فريمون يكون شحال يقراه 1.34 قراه لي مازال ما طروداش مي بون لا فلام دايما فعل لا ريزيستانس تشعل من النص وتخرج على لي كوتي نطلع في الوتر شويه هكذا سا ديبون كاين لي بوكس اللي يعاودو يقراو كاين اللي ما يعاودوش يقراو تمتم لي فالور نحيه نعاود نبلاصيه واش قرا 1.40 علاش باسكو لو كويل زدت لو ان كيلكو سورت في لا فالور تاعو بارابور بصح 1.40 سي دو بور ام تي ال انا دير لو سيل نيكوتين تاعك سون بروبليم. دركا القطن الكوطوناج انا نحب نستعمل طريقه سهله في الكوطوناج سورتو كونت يساجي دان كوطوناج تاع تي ال ما يدومونديش بزاف قطن غير شويه. لافونتاج تاع الام تي ال سي كو لي فابي بالام تي ال ولي فابي بالدي ال سي فري في زوج يطلع لهم لو غو اي تو بصح لو ام تي ال يستبل لو غو ا دو ريبريز الاولى في فمو والدوزيام كي يرجع الهواء. بار كونتر لو دي ال لو غو ما يستبنوش غير الا كان رجع الهواء حتى ترجع الهواء باش تستبن دي ال ماشي كيما الانسان. واي واحد يفابي بالدي ال ولا عنده ينفاب دركا يسي يستبن الغو تاعو كي يتيري الهواء. لو كان يتيري الهواء ما يقدرش يستبن لو غو تاعو امبوسيبل. هذا لافونتاج تاع لو دي ال. بور لو كوطون فيكو ما ياكلش حاجه كبيره حاجه صغيره. انا واش ندير عندي واحد العفسه هكذا مولف نديرها دائما في لي زاتوميزور ديال كل واحد كيفاش يكوطوني الاخر تاعو. نحكم الكوطون تاعي انا العفسه تاعي واش ندير انا نحل الكوطون تاعي هكذا على بالي بلي راني داير بزاف كونتيتي ندير له هكذا
باسكو ما يدومونديش اون كونتيتي كبيره، دوموندي اون كونتيتي صغيره. واش ندير؟ نفتح لو بوطون تاعي، على بالي ما يبقاش حاجه كبيره، مي اصلا لو كويل راكو شفتوه 2.5 ملم، تما فريمون سي اون كونتيتي ما كاش كاع. و ديال تما تاع صح ما كاش. واش ندير؟ ومن بعد نلمو، نحي من هنا نحي من هنا، لا كونتيتي اللي بقات نلمها. وهكذا على بالي بلي بزاف مي بون. ندول هكذا نعاود نرجعو. هوب منبعدش باسكو فيكو راني درتو. واش ندير؟ الكوطون تاعي ماهوش يبان، سمحولي خاوتي، باسكو راني نشوف في لاتوميزور بوكو بلوس. هنايا هاوليك لو باساج تاعي تاع لو جو، راهو هنا هاوليك لو باساج تاع لو جو، من هنا يجوز هاد لو بتي ترو هذا. دونك واش ندير؟ نحبط لو كوطون تاعي حتى لهنا. واش ندير؟ نحبسو ديريكتومون مع لو ديامتر تاع لاتوميزور كي نقطع. اذا كان ما نعرفش حاجه جديده عليا، حاجه منيش موالفها، واش ندير؟ ندير ان كوتي ونشوف. ديجا هكذا على بالي بلي سي اون غروند كونتيتي، مي بون. ان كوتوناج سي با اون سيونس اكزاكت. تكوطوني اليوم، تكوطوني غدوة، تكوطوني غير غدوة، تبدا تعلم لي زاستوس. كيما السمانه اللي فاتت هذاك الهاتر اللي هبلني باش كوطونيتو باش كدا، غدوة من داك حليتو بدلت له الاخر. اون فان دو كونت الديامتر درت له 2.5 ملم، جاز نورمال سون بروبليم. كسر لي راسي الديامتر 3 ملم، ما حبيتش نكسر راسي معاه، خليته ديريكتومون ب 2.5 ملم تاعو. دخلت لو كوطون تاعي، الحق لو باساج دو جو. هكذا انا راني نشوف هنايا، راني نشوف بلي الحق لهاد لو بتي ترو هنايا. دونك كي يجي لو ليكيد يجي نورمال. دونك مادام هاد الكوتي راه مشى لي نورمال، جو با ترو مكاسي لا تيت، نروح ديريكتومون لوط كوتي وندير لا ميم شوز. نحبس مع الديامتر، نجوز القطن تاعي، نجوز القطن تاعي من هنا. لا ديرنيير فوا شمخت الكوطوناج، الكوطون شمختو قبل ما نديرو. دونك في كو سي با اون سيونس اكزاكت، واش ندير؟ كل خطره كيفاش ندير. مي وشنو كي نشمخ لو كوطون قبل ما نديرو سي بلو فاسيل بور موا، سي بلو فاسيل سادي نكونترولي خير. نقص درتو شويه ناقص، معليش على بالي بلي يجوز. نسي ندخلو هنايا في لو باساج، نجبدو شويه هكذا. سي بور سا كو واحد يحب لو طابا رولي au lieu de rouler son tabac. واش يدير؟ يبريباري سون ارتيا، il trouve un plaisir. وواحد يحب يبريباري الشيشه تاعو،
au lieu de préparer الشيشه تاعو يروح يبريباري الارتيا. سي ان بليزير. واللي يحب يتكيف ديريكتومون دخان يشري عند بيرو طابع دخان يروح يتكيفو ويروح ديريكتومون يجيب ان اتوميزور نورمال. ولا اليوم راح نستعمل راح نفابي ريداستر. حاجه واحده اخرى، لي زاتوميزور ام تي ال، لي ليكيد اللي نديروهم في لي زاتوميزور ام تي ال 50 50. لو دوغري تاع الفي جي ماكسيموم كي ديرو في ان اتوميزور ام تي ال سي 50 50. ما ديرش كتر. مثال، هنا عندي ان ليكيد، هنا عندي كومون ديراج ان ليكيد. هذا سي ان ليكيد، هذه سي دو لا نيكوتين بور 20 ملغ. هنايا هاد لو ليكيد هذا يبان جاري ماشي فيسكو كيما هذا باغ اكزومبل. هذا يبان فيسكو، هذا سي دو 50 50. هذا اونكور بلو فيسكو، هذا سي دو 30 70. sur la base هذا باز 50 50 وهذه باز 30 70. يجي عاقد. لو في جي يجي عاقد، لو بي جي يجي ليكيد. ça c'est un arôme. هذا ليكيد arôme. هذا ça c'est monte glacial. هذا monte glacial كيما الشيفا. l'arôme يجي liquide, c'est du liquide. Un arôme يجي liquide, يجي 100% PG. هذا c'est du Don Cristo يا خويا العزيز، Don Cristo كوفي. هذا لو ليكيد اللي راح نحي الاتيكيت هكذا باش بتات يبان مليح في لا كاميرا. هكذا اسمحوا لي خطي. هذا سي دو 75 25. هذا 75 بي جي 25 في جي. لي ليكيد كاينين وشنو في المارشي. حنا والفنا بدي ليكيد 50 50 30 70. هذا واش والفنا بلي ليكيد ستاندار. ودي فوا سور دي بري افابي تلقى دو 40 60 ولا دو 40 60 ولا. مي لي ليكيد كاين ميم 100% بي جي، كاين 100% في جي، كاين بزاف الانواع، بزاف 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 بزاف. دونك ماشي سي با ماشي 50 50 قال كاين غير 50 50. انا نفابي سور ان دوال كويل ار دي ال. جو بريفير نروح سور دو 30 70. انا نروح سور دو 50 50. 30 70 جي بلوس دو فاب. سي فري كونسوم بلوس داروم مي عندك بلوس دو فابور. لا فابور عندي كتر. Du 50-50, le 50-50 il favorise le goût, oui, il favorise le comment dirais-je, favoriser et le goût et la viscosité. يجي visqueux. هذا باش تكون على بالكم كيفاش تكون عندكم فكرة على le 50-50. le généralement الناس اللي تخدم بلي بود ولا تخدم بلي هادوك لي بود اللي جوتابل، هادوك يخدموا بدي ليكيد يروح فيهم البي جي، يكون فيهم البي جي بزاف، البي جي تاعهم يكون طالع بارابور لدوطر تيب.
هذا سي دو هذا c'est du 75 c'est du 20 75-25 avec une forte dose de nicotine. واش ندير نشمخو شويه هنايا نشمخو شويه هنايا هنا بريباريه نشمخ فوق الكويل. انا جينيرالمون نعاود نفيريفي لو كوطون تاعي باسكو موالف انبيبي الكوطون باش عاد نديرو في الجوس فلو في لي باساج دو جو. جو بريفير هكذا باش يكون عندي ان بون باساج. علاش دو بريفيرونس يكون لو طو تاع البي جي طالع كي تكون عندك ان ارتيا ام تي ال. فان كي نقولوا طالع يعني يكون مينيموم 50% بي جي. علاش؟ لانه الليكيد تاع الام تي ال ماشي كيما الدي ال. الام تي ال بلوتو كي راك تفابوتي الليكيد جاري يطلع تمتم في الكوطون. لا كونتيتي تاع الكوطون صغيره دونك ماشي كيما الدي ال اللي عندك اون كونتيتي تاع قطن كبيره ابسوربي. ميم لو كان لو ليكيد يكون فيسكو ابسوربي باسكو عندك اون كونتيتي كبيره تاع كوطون. ديجا هنا هاد الكونتيتي تاع الكوطون والكونتيتي تاع الكوطون اللي تكون فيها ان 25 سي با لا ميم شوز. دونك سي بور سا نفافوريزي انه تكون عندي اون كونتيتي نفافوريزي يكون عندي الفي جي طالع. نعاودو نشعلو لا بوكس تاعنا اون يا 1.37. انا نروح سير دو 10 وات. نحي لي غو بارازيت نتاع لو كوطون. دونك سا ديبون الكوطون سا ديبون لا مارك. شاك مارك ايت اون مارك. دركا انايا مانيش نخدم باش نخدم بيكون ولا اللي معروف اللي لو غو تاعو كنت مي ديسباري بارابور. وي خويا العزيز جي غوتي دونك كريستو بيستاشيو. يعني راهو عندي اون طونك سي ديرنيي طون راهو عندي اون طونك اول داي راني كونسومي فيه كل يوم لو بيستاشيو. هو بوكو بليس هو والكافي في زوج. مي كي نكثر من انغو نسي نبدل. هاد لي ديرنيي طون راهو عندي راني نخلي اون ستيب. راني نخلي اون ستيب بروجيليني وراني نخلي تارتو سيترون. هذا جي في خلطت قيس 200 ml presque ماشي 200 ml même pas 180 ml sur une base de 50-50. خلط 180 ml باس 50-50. هذا راه عنده دركا. هذا جو لي بريباري في لو ديبي تاع الموا د مي دونك جوان جويي ديبي اوت. دونك كمل جوان جويي اوت. عنده 3 موا. عنده 3 موا. هذا راه عنده 3 موا. هذا يلاه 0 ملغ. هذا راه 0 ملغ. وجدته في الديبي تاع الموا د مي. نوجد ونحط صادير نخليه ومن بعد نكونسومي. عندي دي اول داي تاعي نخدم بهم كل يوم. ومن بعد كي تجي ان سيغتان مومون وين يكون وجد ان ليكيد ولا نروح ديريكتومون سور لو ليكيد اللي وجدته باش نكونسوميه. ان سيغتان مومون نكثر يومين 3 ايام 4 5. ومن بعد واش ندير
نكاسي بانفرويتي باش ما نقعدش. كاين دي ليكيد اللي يسون تالمون بويسون في لو غو اللي اون ديغي يقهموك شويه ولا يقهمو في لو غو. بيستاشيو سي لي تري تري بون كوم غو فريمون، سي اون ميرفاي، عجبني. دونك باش ما نكترش منه واش ندير؟ نكاسي بانفرويتي. واش رايك في انتيك ديوال خويا العزيز؟ انتيك ديوال جي فيه ان كومونتير عند واحد حبيبنا عطيتو رايي. سي ان ام تي ال، سي ان ار تي ا. اني شافيلو سيتي ان دو مي بروميي ار تي ا ديوال. جبتو en 2019. جبتو en 2019 كان عنده شهر وقيله من اللي خرج كي جبتو، ما كانش يدور ميم با في السوق. هنا نغلق نبريباري، نغلق الاخر تاعي. هكذا انا نفتح وهنا ندير لو ليكيد تاعي. on va essayer هاد le goût واش يقول. ça c'est du جينيرالمون لي زاتوميزور كيكون جديد، الحاجه اللي دايما نديرها شويه برك في اون غوت شغل الزيت تاع لي بياس ميكانيك. هوب هاكو شتو التجربه قدامكم. هنا الاير فلو تاعي راه مغلوق، فريمون مغلوق. نسي نفتح الاير فلو باسكو ديجا انا لو تيراج تاعي لي با ترو سيري. ديجا راني دايرو سور 3 اوفرتور. هكذا ديس. هنا لو كويل يتعوض دي فوا. كاين لي بوكس لي ديتيكتي وكاين البوكس شغل تبدل الكويله. شوف لو ليكيد كيفاش يكون فريمون لا فيسكوزيتي تاعو شغل ناقصه. دي فوا لا كام شويه elle perd le contrôle mais bon